شاش، كيفكم؟ شو اخباركم؟ okay، عندي تصوير مشان هيك مختفيه وكنت عم بجهز حالي، فرجيتكم كمان كيف عملت شعراتي. المهم مو هذا المهم، المهم انه في عنا ضيف اليوم للتصوير، ضيف كتير cute، مفكر حاله دب شرس بس هو لتوفة. شو هذا؟ أي شو هذا؟ هذا أشو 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 أي أو شو شو؟ please شوفوا لي ال outfit. لا مستحيل، لا مستحيل ندفع. هذا كلب جارنا، فقلنا له ممكن بس نستعير الكلب، بدنا نصور لقطة معه. yes sure، ولبس لنا اياه، وهلا هيك مصدوم. شو يي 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 عم ببورد مشوب. هذا نوعه Pomeranian، فال Pomeranians هيك بيقعدوا على الارض مشان يبورد. يي so fluffy، يي يي يي.